السلام عليكم. اليوم غنخرجوا شويه على المعتاد، يعني ما غنشوفوش التراخيص ديال الدروس، ما غنشوفوش التصحيح ديال التمارين او التصحيح ديال لي باك دازو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الكيفيه ديال حساب معدل العام بكالوريا. علاش مؤخرا كنشوف هاد لا كيسيون كتعاود بزاف في لي جروب. اليوم غنشوفوا بالتفصيل كيفاش كنحسبوها. بقاو معنا. اولا قبل ما نبداو الحساب ديال المعدل، اول حاجه خصنا نعرفوا المعاملات ديال كل امتحان. عندنا امتحان جهوي والمراقبه المستمره والوطني. كنعرفوا بلي الجهوي 25%، المراقبه المستمره حتى هي 25%، ولكن اكبر نسبه عندنا هي في الوطني. علاش كنقولوا للدراري خدموا مزيان في الوطني تقدروا تستدركوا، يعني تقدروا تراترابيو داكشي اللي فاتكم. نبداو باول مثال. المثال الاول نفترضوا ان عندنا جميع النقاط باش نوريكم كيفاش كنحسبوا لا موين جينيرال، يعني المعدل العام. من بعد غنشوفوا هذاك السؤال اللي كيتردد بزاف في لي جروب، اللي هي كيقول لك باغ اكزومبل شحال خاصني نجيب في الوطني باش نجيب في المعدل العام، مثلا 15 او 14 او يعني نشوفوا مثلا الحساب الاول، نشوفوا بعدا كيفاش كنحسبوا المعدل العام. ابري نجاوبكم على السؤال ديالكم. بقاو معايا. دونك شوفوا هنا الجهوي افترضنا ان جبتو فيه 12.15. المراقبه المستمره الدوره الاولى هنايا، هذه الدوره الاولى جبتو 13.95، والدوره الثانيه باغ اكزومبل جبتو 14.5. دونك خصنا هنا واحد معدل عام ديال المراقبه المستمره. حيت خصنا المعدل العام ديال الجهوي والمعدل العام ديالنا معدل عام. هنا كنجمعوهم بجوج، كناخذوا المعدل ديال الدوره الاولى والثانيه. اش كنديروا هذا زائد هذا على جوج، يعني المعدل لا موين. دونك نديروا 13.95 نزيدوا على هذه الدوره الثانيه وكنقسموا على جوج باش يعطينا المعدل العام ديال المراقبه المستمره. ان سامبل كالكول هذه 13.95 زائد 14.5 نقسموها على جوج غادي تعطينا 14.22. فوالا. دونك حنا يلاه لقينا دابا المعدل الثاني. هذا المعدل الاول جهوي، المعدل الثاني ديال المراقبه المستمره، وديجا قلت لكم الوطني هو هذا. دونك دابا ولات سهله، يكفي ان نطبق هذا المعامل. دونك اش كنديروا الجهوي 25%. اشنا هي 25%؟ 25 على 100 هي 0.25. غادي نديروا 12.15 ديال الجهوي 25% اللي هي 0.25. اشنو تطبق معنا 25%؟ راه هي 25 على 100. داكور، هي 0.25. سي بون. هادي اللي تطبق. 50% غتكون هي 0.50. دونك نكملوا الحساب ديالنا، غنزيدوا عليها المعدل ديال المراقبه المستمره اللي حسبناه هو 14.22، حتى هو غنضربوه في المعامل ديالو. شحال المراقبه المستمره؟ حتى هو 25%. دونك غنضربوه في 0.25 زائد المعدل الاخير ديال الوطني اللي هو شحال قلنا شويه ثاني بعد هادشي 14.50. غنضربوه دابا في المعامل ديالو اللي هو اعلى معامل هو 50%. 50% غنضربوه في 0.5. سي بون. وغنجيو هنا غادي نحسبو. دونك دغيا هنا سيدي 12.15 فوق 0.25 نزيدو عليها 14.28 فوق 0.25 ونزيدو عليها اخيرا 14.11 فوق 0.50. غادي تعطينا 13.84. دونك 13.84 هذه هي المعدل العام ديال البكالوريا او لا موين جينيرال. هذا هو المعدل اللي كنلقاوه في النتيجه لتحت، هو النتيجه العامه. هذا هو اللي كيكون فيه واش مونسيون واش ماشي مونسيون ولا لا. دابا غتشوف معنا المثال اللي كيقلب عليه اي واحد. باغ اكزومبل كيقول لك انا جبت في الجهوي 14.68 وجبت في الدوره الاولى 15.41، ياك؟ كيقول لك شحال خصني نجيب في الوطني، يعني هذا هو اللي كنقلبوا عليه. شحال خصني نجيب في الوطني اكس، ما عارفين شحال خصني نجيب في الوطني باش نحصل على 14.5 في المعدل العام للبكالوريا. باغي هو يجيب 14.5 في النتيجه كامله. عارف بلي الجهوي جاب فيه 14.68، يعني شحال خصو يجيب في الوطني؟ راه يمكنناش نحسبوا شحال خصو يجيب في الوطني الا الا كانت عندنا المراقبه ديال الدوره الثانيه. حيت لا ما عندناش المراقبه ديال الدوره الثانيه يمكنناش. داكشي علاش شحال من واحد كيقول نفترض انا نجيب في المراقبه ديال الدوره الثانيه قدا. داكور، حنا نديرو واحد الاحتمال باغ اكزومبل
الدوره الثانيه هذا جاب 15 41 زاد واحد شويه ديال ليفور وحاول يجيب واحد 15 75 باغ اكزومبل ولا 16. نحطوا واحد ليكزومبل ديال 15 75 جاب 15 75 هذا غير احتمال ما عرفناش هاد النقطه راه يمكنناش نحسبو سي بون. دونك شوفوا معايا هنا دونك عندنا المعدل ديال الجهوي ولكن ما عندناش المعدل ديال المراقبه. اش كنمشيو نديرو ليه بحال اللي قلنا قبيله كنديرو المعدل هنا باش هذا زائد هذا مقسوم على 2 داكور. دونك باش كنحسبو المعدل كنديرو معدل ديال الدوره الاولى زائد المعدل ديال الدوره الثانيه مقسوم على 2 غنحسبوه بكالكولاتريس. عندنا 15.41 زائد 15.75 كتقسموها على 2 كتعطينا 15.58. دونك 15.58 هذا المعدل ديال المراقبه المستمره. دونك ها هو عندنا الجهوي عندنا المراقبه الوطني هو اكس داكور. دونك فوالا كيفاش كنحسبوا عندنا كاع المعاملات ديال كل موضوع. يعني في الجهوي عندنا المعامل 25% مراقبه 25% وطني 50%. دونك اول حاجه اش كنديرو كنبداو بالجهوي. الجهوي عندنا 14.68 فاش كنضربوه في المعامل ديالو 25% قلنا هي 0.25 دونك كنضربوه في 0.25 كنزيدو عليه المعدل ديال المراقبه اللي حسبناه باش هذا زائد هذا على جوج هي 15 قلنا 58 داكور. غادي نضربوه في المراقبه فاش المعامل ديال المراقبه المستمره اللي هو 25% دونك هو فوا 0.25 مزيان. غنزيدو عليه الوطني ما عارفينوش حنا اللي كنقلبوا عليه داكور حطيناه هو اكس. دونك غنزيدو عليه هذاك الاكس اللي كنقلبوا عليه فاش غنضربوه في المعامل اللي هو 50% هي 0.50 كنضربوه في 0.50 اش قلنا هذه قبيله قلنا النقطة الجهوي فوا المعامل زائد النقطة المراقبة في المعامل ديالها زائد النقطة ديال الوطني في المعامل ديالو كيعطينا المعدل العام ديال النتيجة اللي انت اللي كنتي باغي. انا باغي نجيب 14 ونص شحال خصني نجيب في الوطني افترضنا ان انت بغيتي تجيب غير 14 ونص واحد اخر يقول لك 16 هذا مثال نحطو 14 ونص. دونك هادشي كامل كيساوي 14.50 داكور. دونك فوالا دونك شنو عندنا معادله من الدرجه الاولى ولكن عندنا مجهول واحد دونك سهله يكفي دابا غنحسبو. غنجيو نقولو 14.68 فوا 0.25 كتساوي 3.67 زائد 15.58 حتى هي 0.25 هي 3.89 وغنزيدو عليها اكس فوا 0.50 هي 0.5 اكس 0.5 نديرو المجهول ديالنا بلون واحد اخر باش نعرفوه هي 0.5 اكس. هاد اكس اللي كنقلبو عليه شحال خصنا نجيبو في الوطني ايكال المعدل اللي بغينا نجيبوه اللي هو 14 اونص. هذا المعدل ديال اللي كنلقاو في النتيجه الاخر هذا اللي كنقلبوا عليه شحال خصني نجيب في الوطني. دونك كنجمعوا هذا الشيء نخليو معادله سهله نخليو هذه اللي اكس هنايا هي 0.5 اكس ايكال 14 ونص نديو هادو الجهه الاخرى هي ناقص نحسبوا هذه عاد نديو هذه شحال هي 3.67 زائد 3.89 اللي هي 7.56 غير هادو هذه هي 7.56 داكور باش ما نتلفوش هذه هي 7.56 ديناها من الجهه الاخرى ولات ناقص 7.56. اذا اكس شحال كيساوي 14.50 ناقص 7.56 على 0.5 هذا هو المعامل ديالو. فوالا الا حسبنا هذه فلا غنلقاو 14 ونص ناقص 7.56
مقسومة أو لا مقسومة على 0.5 كتعطينا 13.88. يعني شنو هو الجواب ديالنا؟ هاد إكس اللي لقيناه راه هو المعدل اللي خصنا نجيبو في الوطني. حنا حطينا إكس هو المعدل ديال الوطني. يعني باش تجيب 14 ونص في المعادلة أو في المعدل العام ديال البكالوريا خصك في الوطني تجيب 13.88. داكور. دونك لكي تحصل على 14 ونص فاش في المعدل العام ديال البكالوريا يجب أن تحصل على 13.88 في الوطني. داكور. كنتمنى ان هذا المثال بسيط يكون كافي جدا باش تقدروا تحسبوا اي معدل عام ديال البكالوريا. الا عندكم شي اسئله كتعلق بهذا الشيء هذا خليهم لي في التعليقات، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر، ولكن هذه المره غيكون في تلخيص ديال الدروس ويكون في تصحيح ديال التمارين وتصحيح ديال لي باك ان شاء الله في الماتيماتيك. دمتم في رعايه الله. السلام عليكم.